السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم الدرس تاعي راح يكون لتلاميذ سنة 5 ابتدائي. نديرو أول درس في الفوكابولير، يعني في الصفحة تاعي تاع الفيسبوك راني بارطاجيت، درت لكم نشرت هاد الأوراق ودركا وقلت لكم في اليوتيوب بإذن الله رايحة نشرحها. نبداو على بركة الله. إذن لو فوكابولير عندنا la leçon هي les adjectifs cardinaux. les adjectifs cardinaux إذن اللي هي الأرقام. هنا عندنا قبل ما نهضروا على les adjectifs cardinaux نفهمكم بلي les adjectifs numéro اللي هما الأعداد تنقسم إلى قسمين. القسم الأول اللي هي الأرقام اللي قلنا نسموها les adjectifs cardinaux، والقسم الثاني الرتبة ولا الرتب les adjectifs ordinaux. هادوما راح نقراوهم من بعد، من بعد بصح اليوم راح نقراو هادوما les adjectifs cardinaux. انا هدرت لكم عليهم ما باش تفهموا الفرق بيناتهم. اذا اشفاو كاردينو هي الارقام و اوردينو هي الرتبه. اذا هنا les adjectifs cardinaux هي تمثل الأرقام وهي لا تتغير في كتابتها، تكتب دائما بنفس الطريقة. يعني كي نكتب أنا الزيرو دائما نكتب زيرو هكذا يتكتب، ما نزيد له اس، ما نزيد له من والو، زيرو. هادوما يكون في عندكم انكم لازم تحفظوهم باش هكذا كي يطيح لكم في التمرين راح يطيحوا لكم نورمالمون في الاختبارات. يعني كي يطيح لكم في التمرين تعرفوا كيفاش تكتبوهم. كل يوم يا سيدي حفظوا لي 3 ولا 6 ولا. اذا 0 اللي هو الصفر، 2 اللي هو 2 كيفاش تكتب، 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 et 18 et 19. فوالا هادوما كيفاش نكتبوهم. هادوما مهما كان الحال تكتب هكذا، هما يسون انفاريابل، معناتها ما يتبدلش الكتيبه تاعها. دركا هنا كي رسمت لكم هاد النظارات معناتها ملاحظه، هاد النظارات معناتها ملاحظه. اذا هنا واش عندنا 20. شوفوا كيفاش تكتب في اي ان جي تي هي 20 et 100 سي او ان تي اللي هي 100. ils prennent un s lorsqu'ils ne sont pas suivis d'un autre nombre. معناتها الأعداد 20 والأعداد 20 و100 نضيف لها s إذا لم تكن متبوعة برقم. في المثال رايحين تفهموا. عندنا هنا 80 اللي هو 80. هنا ما راهيش متبوعة برقم 80، ما راهيش متبوعة برقم، إذن نزيدوا لها اس. 400 اللي هي 400 ما راهيش متبوعة برقم، 100 ما هيش متبوعة برقم، إذن نديروا لها اس. باغ كونطخ في المثال الثالث هنايا 145 هذه تاعنا راهي يتبعها رقم اللي هو 40 وبعد زدنا 5. اذا 145 هاي لك 145 ما نكتبوا لهاش الاس لانها متبوعه برقم. داكوغ. هنا عندنا ملاحظه اخرى، 1 اللي هو واحد s'accorde en genre. اذا الرقم واحد تتغير كتابته حسب ما إذا ما كان في المذكر أو المؤنث. كما نقولوا زعما مثال ان لي سي مذكر إذا نقولوا ان لي، تابل مؤنث إذا نقولوا اون تابل طاولة واحدة. ملاحظة أخرى 1000 اللي هو 1000 et les dates اللي هي التواريخ توجور انفاريابل، دائما تكون غير ما تتغيرش الكتابه تاعها، لا تتغير. كيما 3000 تكتب 3000 ما نزيدوش الاس. قلنا 3000
تكتب 3000 ما نزيدوش الاس في الميل داكوغ 1930 اللي هو 1930 1000 ما نزيدولهاش اس 9 ما نديرولهاش اس و100 ما نزيدولهاش اس و30 ما نزيدولهاش الاس تكتب هكذا 1930 يعني بدون الاس. هذه فيما يخص الملاحظة الثالثة. عندنا درك هنايا ملاحظة أخرى اللي لازم الواحد يرد بالو فيها. Il faut mettre un trait d'union entre les chiffres inférieurs à 100. إذا الأعداد الأصغر من 100 لازم نديرو لها مطة بيناتهم lorsqu'ils ne sont pas liés par la conjonction de coordination. Le et. عند كتابة الأعداد علينا وضع مطات بين الأرقام الأصغر من 100 عندما لا تكون موصولة بأداة الوصل و. المثال دوك تفهموا 24 كي نكتبوا 24 اللي هو 24 نديرو ان تري دونيون هاد المطة 24 معناتها كلمة وحدة تولي 31 هنا ما نديروش مطة لأنه كاينة اي 31 نكتبوا 31 داكوغ. دركا النوع الثاني من لي زادجيكتيف نيميرو. هنا قلنا نيميرو قلنا عندنا كاردينو اي اوردينو قرينا كاردينو هادو هما الاعداد ودركا لي نيميرو لي اوردينو لي زادجيكتيف اوردينو. لي زادجيكتيف اوردينو هي تمثل الرتبة وهي تتغير في كتابتها يعني كل وحدة تكتب بشكل il montre l'ordre et sont variables يعني يتبدلوا في طريقة الكتابة كما هنا إذا كان يعني المؤنث مذكر داكوغ un premier une première deuxième نكتبوا 2 ونزيدوا لها iem troisième نكتبوا 3 ونزيدوا لها iem quatrième 4 iem cinquième هايليك sixième septième huitième neuvième et dixième وهكذا. إذا كي نقولوا لكم adjectif ordinaux هي الرتبة هي المرتبة première deuxième troisième quatrième. كي نقولوا لكم les adjectifs cardinaux اللي هي les numéros 0 2 3 4 1900 3000 4000 هادو هما les adjectifs cardinaux. إذا نتمنى إن شاء الله تكونوا فهمتوا ونلقاكم في حصه مقبله ان شاء الله. نزيد نحاول ندير لكم درس اخر في بتاتر كونجوغيزون ولا ان شاء الله. السلام عليكم.